لا تسامحهم، لا تسامحهم ولا تسمع حكيهم، لا تردهم أو يرف قلبك عليهم. يجرحون ويرجعون بكل بساطة. إش كثر قلبك تكسر بين يديهم؟ ليه متى وانت الوتد تندق وتسكت، تسند الخيمة لهم وانت تتألم؟ ليه متى وانت القتيل بمسرحية ألفوها وانت جرحك يشغل الدم؟ يا ما طحت وما لقيت اللي يقومك، ما لقيت اللي يهمه ما يهمك. طيب لغيرك وجاسي ويا نفسك، افتهم كافي عجستانة أفهمك. ليه متى حلمك تفرحهم وتبكي؟ ليه متى جاهل ولا راضي تتعلم؟ في قفص محبوس ما طرت بحياتك، يا أخي مرة بحياتك بس تكلم. انتفض وانفض خضوعك في هواهم، مو تكشرف لك ولا تاخذ دواهم. انتفض وانفض خضوعك في هواهم، مو تكشرف لك ولا تاخذ دواهم. التعب فيهم حرام وحيل ضايع، من خلقهم قادر يعوضك سواهم. الله عليك، صح لسانك.